السلام عليكم. بخصوص التحديث الجديد لأجهزة بلاي ستيشن 5 وخاصة لترقية المساحة الداخلية. حبيت أسوي لكم فيديو إن شاء الله أراويكم طريقة تركيب ال SSD أو ال NVMe بشكل أخص يعني، وأعطيكم بعض الملاحظات اللي موجودة عندنا. طبعا بس حاب أنوه إن إحنا الأجهزة بعد نبيعها وشركاء ل WD الشرق الأوسط، وإن شاء الله بتكلم عن هذه في الفيديو نفسه يعني لاحقا. الاجهزه اللي موجوده عندنا احنا دبليو دي اس ان 850 دبليو دي بلاك. طبعا المساحات تتكون من ثلاث مساحات عامه اللي موجوده عندنا: 500 جي بي و1 تي بي و2 تي بي. طبعا يجون بشكلين، مع هيت سينك وبدون هيت سينك، وبتطرق لها النقاط ان شاء الله بعد شويه. عامة الاشياء اللي بتحتاجها تركيبه جدا بسيطه. الاشياء اللي بتحتاجها اللهم مفك براغي، سواء بونجمه او سالب، يعني احنا نسميه سالب موجب. حلو. وعمليه جدا بسيطه وبتطرق لها بعد شويه. بس في نقاط ابغى اذكرها ما دام اني انا في الفيديو في نفس الوقت، يعني البلاي ستيشن 5 عامه اللي ابغى اتكلم عنه اللي هو البورت اليو اس بي اللي موجود في الامام، والبورتات اليو اس بي اللي موجوده في الخلف. بحط لكم صور عن اللي اقصده بعد شويه. طبعا السرعات اللي موجوده في اليو اس بي، طبعا هذا خارج موضوع الفيديو نفسه، بس حبيت اتطرق له. السرعه اللي موجوده في الخلف هذه 10 جيجا بت سوبر سبيد يو اس بي. اليو اس بي تايب سي اللي قدام من الامام بعد 10 جيجا بت سوبر سبيد. اما اليو اس بي تايب اي اللي قدام هذا مو سوبر سبيد، هاي سبيد. فليش ابغى اذكر هاي النقطه؟ على اساس ان مثلا كاميرا البلاي ستيشن او بعض الاكسسوارات اللي في المستقبل يمكن يطرحونها، بعض الاكسسوارات ما تركب الا على السوبر سبيد اللي من الامام اليو اس بي تايب سي، والسوبر سبيد من اليو اس بي تايب اي اللي في الخلف اللي باللون الازرق. هاي معلومه بس حبيت انوه عنها. في موضوع ثاني بعد ابغى اسوي له تست في نفس الوقت، استغل الفيديو في هاي الحاله. طبعا الهارد ديسك الخارجي عامة تقدر تستخدم الام في ام اي لنقل العاب البلاي ستيشن 5. تنقلها مثلا لهارد ديسك خارجي، سواء كان اتش دي دي عادي ولا اس دي دي اس اس دي، او اذا كان ام في ام اي. فنبغى نسوي تجربة تست، لان كنت مسوي تجربة قبل بالاس اس دي او الام في ام اي. كنت حاط تقريبا ما يقارب 250 جي بي. نقلت بعض الالعاب البلاي ستيشن 4. كان النقل جدا سريع وطياره يعني للامانه. بس المشكله اللي كنت اصادفها يعني يوم كنت اخلي الهارد ديسك مثلا شابك في السوني وما استخدمه مثلا لفتره 5 دقائق، او العب لعبه مش موجوده في الاس اس دي، يطفي على طول علي. فنبغى نجرب الحين مع الابديت الجديد هل هالشيء موجود او لا، ونشوف بعض السرعات بعد اللي موجوده. وبنشوف بنركب ان شاء الله الان في ام اي يعني اللي داخل هذا نفسه بنركبه على الانكلوجر الخارجي. طبعا الانكلوجر الخارجي انا عندي تقريبا 3 انواع. هاي الاشكال اللي موجوده. خلينا نغير الصوره. حلو. تقدرون تلاقونه في امازون وما شابه ذلك. احنا ان شاء الله بنكون اللي عندنا اللي هو الانكلوجر الازوس نفسهم، يعني هاي اللي بنستخدمه ان شاء الله، وهذا بيكون عندنا ان شاء الله سواء في الموقع، وبنعلن عنه في الفيديوهات اللاحقه اذا الله راد. الاشكال تختلف، اغلبيتهم الحين كلهم يجي بالبورت العادي اللي هو يو اس بي تايب سي. هذا يتبطل بهاي الطريقه، تقدر تركبه. حلو. هذا شكل الام في ام اي العادي. هذا 250 جي بي بس ام في ام اي مو بسرعه عاليه اللي هي مستخدمه للسوني. حلو. خليني اوريكم اياه بهذا الشكل. تمام. نفس المبدا انه يتركب بهاي الطريقه، ما يحتاج برغي لانه في اوريدي بلاستيك موجود في الاخر هو اللي يثبت لك اياه بهذا الشكل. حلو. وعندك انكلوجر ثاني اللي يكون بهذا الشكل. اشكال وانواع تختلف يعني موجوده. يتبطل بهاي الطريقه وتركبها هنا. طبعا عندك الفتحات هذه مال البرغي اللي موجود. النقطه اللي ما تكلمت عنها اللي موجود الثيرمال باد. الثيرمال باد هذا حلو. الثيرمال باد هذا هو نفسه موجود في الدبليو دي ام بي او اي هارد ديسك ثاني، حتى سواء لو ركبته للكمبيوتر او اللي تركبه للبلاي ستيشن. الثيرمال باد هذا مثل طبقه هلاميه تسحب الحراره من الكنترولر اللي في الاس اس دي، لان الشيء الوحيد اللي يحر بشكل زياده اللي هو الكنترولر. فجدا مهم ان الثيرمال باد يكون موجود. نفترض انك انت اشتريت مثلا ان في ام اي او اس اس دي يعني ما بدون هيت سينك.
فتقدر تشتري لك ثيرمال باد، بس لو تدور في امازون ولا في اي مكان ثيرمال باد بتلاقيه كانه مثل طبقه هلاميه تحطها موجوده، سوري مش هلاميه، جيلاتين زين، تحطه فوق الام في ام اي، يعني يركب، يعني بدال اللزقه هذه ينحط عليها، وفوقه يكون مثلا الهيت سينك، على اساس الحراره يوم تنتقل من الكنترولر للهيت سينك، واذا كان الهيت سينك بارد بعد يعطي البروده نفسها يعني. فهاي العمليه الاساسيه للثيرمال باد. حلو، خلينا نحطه هنا على البرد. خلينا نراويكم اخر واحد اللي هو مال ازوس. ازوس اللي عندهم هالانكلوجر صراحه جدا عجبني وجدا ممتاز، ار جي بي وما ار جي بي والشغلات هاي، لكن يجي كمبونه حلو اوريدي يكون موجود فيه اللي هي الطبقه الجيلاتين اللي قلت لكم عنها، الثيرمال باد، موزع بشكل متناسب مع ال ال شو يسمونه الام في ام اي. طبعا هاي الطبقه تغطي الام في ام اي، نفس ما تشوفون هنا تلاحظون هذه المساحه، هذا الشيب هني، هذا هو المساحه للتخزين، وهذا هو الكنترولر. الكنترولر اللي هو يدوم يحر وايد بزياده عن اللزوم، ككونه خلينا نعتبره المخ للام في ام اي. والتبريد الباقي اللي هو موجوده هذه القطعه يبرد لك حتى البورد نفسه، لان البورد بعد نفسه هو يحر. فهاي طبعا انا ليش جالس اطولها بهاي الطريقه؟ عشان تكون عندكم معلومات كافيه، يعني شو سبب الحراره، ليش كذا، وليش يقولون مثلا ام في ام اي، وليش يقولون التبريد. وهذا يعتبر كمشتت عامه الام في ام اي، لان اي جهاز الكتروني باعث للحراره، فانت تبغى يكون درجه حراره الجهاز نفسه يكون معتدل الحراره نوعا ما. طبعا سوني هم اعلنوا في نفسهم ان لازم يكون المبرد او سوري الام في ام اي سرعته 5000 ام بي فما فوق. الدبليو دي نفسه 7000 ميجا بت بير سكند قراءه وكتابه، فهذا يطابق للسوني. تحملوا انكم انتم تاخذون اي ام في ام اي ما يطابق السرعات اللي هي معلن عنها من سوني، سواء كانت 5500 فما فوق، فهذا اللي يفضل. ويفضل انه يكون بعد مع هيت سينك على اساس انه موضوع الحراره وما شابه ذلك. هاي نبدا عامه حبيت اعطيكم اياها عن موضوع الام في ام سواء الخارجي او الداخلي، وبنسوي تجربه عن سرعه نقل الالعاب من الانترنال للاكسترنال. طريقه التركيب الحين جدا بسيطه وسلسه. سواء كان عندك السي دي او الديجيتال، علامه اللوجو البلاي ستيشن 5 هذه بتكون مواجهه للاسفل لتحت. الشكل السي دي بيكون موجه لك انت بهاي الطريقه، والله ما تنزله بهذا الشكل. حلو، السي دي بيكون على فوق نفس ما هو مبين. تقبض الطرف هذا وترفعه شويه على فوق، ومن هني تمسكه تسحب وتسحب على تحت بهاي الطريقه. حلو، ايوه، وينفك عندك شكل سلس وسريع. ويوم تبي تركبه انت بس، اللهم يوم تحطه بهاي الطريقه تاب واحد بس، نرفعه مره ثانيه من هاي الطريقه هني، مو بالضغط شويه زياده، خفيف شويه، تسحب على تحت ينشال وياك. حلو. البرغي الاول اللي موجود هني، هذا البرغي الاول اللي هو بنجمه تقدر تشيله. يكون عندك السكروب بنجمي. خلني احط لكم المنظور الثاني افضل. حلو، اشيل الغطاء هذا، وتبين عندك، انا نوقف فوق، وتبين عندك الفراغات. طبعا هاي الارقام ترمز الى حجم الام في ام اي الاس اس دي، وبتطرق لها بعد شويه. حلو، وعندك البرغي اللي موجود اخر برغي هذا، ومع القاعده اللي تحته، فهذا اللي هو المفك براغي زائد او نجمي. تفك البرغي هذا اللي موجود هني، فهي القطعه تتكون من قطعتين، حبتين، نحطها بهذه الطريقه افضل، اللي هو القاعده مع البرغي نفسه. فتحط القاعده وبعدين البرغي يكون فوقه. ف يوم يكون عندك الام في ام اي هو نفسه، وراح اترك لكم صور بعدين يعني اتكلم بشكل اكبر عن الام في ام اي، بس اراكم التركيب الحين. يوم بتركبه ما تركبه بطريقه سيده، لا بزاويه بهاي الطريقه. حلو، بس تحطه. طبعا انا بس اوريكم الحين، بس لازم احط القاعده، تحطه
وتحطه وتحط البرغي نفسه فيه. بس خلني اشيله قبل. نحط القاعده اللي موجوده هني هذه، نثبتها في مكانه، نجيب الاس اس دي بزاويه ونضغط شوي، بعدين عقب ننزله على تحت. نرجع للبرغي نفسه، خلينا نحطه بهذه الطريقه افضل عشان يثبته بطريقه جيده. ما يحتاج ترص بزياده، خفيف بس يوم يشوف انه مثلا ثبت وياه بس. بهاي الطريقه الحين هو ثابت عندنا. طبعا مع الهيت سينك هو مطابق، يعني الدبليو دي ام في ام اي هذا مطابق له. اذا ما ثبت وياك عادي تقدر تخليه بدونه يعني. في ناس يقولون لا مو بعادي ان الحراره بتنتقل مثلا من المروحه يعني الحراره اللي تاخذ من المروحه او تنتقل للاس اس دي، ما له علاقه ابدا. الحراره عامه مراوح او مروحه البلاي ستيشن، خليني اراويكم بهالشكل. الهواء يدخل، لحظه خليني احط لكم اياه على زين. الهواء يدخل بهاي الطريقه من فوق من اعلى ويطلع من الخلف، ما يطلع من الجوانب يمين يسار، من اعلى للخلف. فهاي نقطه جدا اساسيه على اساس ان الواحد يعرفها. فحتى لو حطيته ولا ما حطيته انا بالنسبه لي ما اشوف له تاثير عامه يعني. خلونا نرجع. حلو. ترد البرغي هذا مره ثانيه مكانه. بس هو النقطة الأساسية اللي واحد بعد كان يقول لي على أساس إنه موضوع الغبار، وهاي نقطة صحيحة، على أساس إنه مثلا شوف بدل الغبار مثلا ما يكون مفتوح والغبار يدخل فيه، يكون غطاء كافي له. بهاي الطريقة أنت خلاص ركبت الاس اس دي، رد الغطاء مرة ثانية، حطه بهاي الطريقة بس إنه نشوفه يثبت مكان البراغي حلو أو النتوت مال. وأنت شي بهاي الطريقة ركبت الجهاز. ما عليك الحين سوى انه بس اللهم تركبه. وبندخل الحين على الموضوع السيت اب ماله البسيط. نقاط اساسيه بس حبيت اذكرها. كانوا يسالوني في الانستغرام وايد من الشباب، هل هاي الاس اس دي يتبدل او انه مثلا اضافه؟ هي اضافه مش تبديل. المساحه اللي موجوده من سوني نفسها اول ما تشتريها مساحه موجوده في المذر بورد نفسه ما تتغير، فهذه تكون اضافه. يعني مساحه البلاي ستيشن اول ما تشتريها 825 جي بي، المساحه المستخدمه للالعاب وهذا 660 وكسور تقريبا، يعني بهاي الطريقه. الماخوذ منها من المساحه الاوليه من 825 هاي ماخوذه للسيستم سواء ابديت او ما شابه ذلك. ف اي معلومات تشوفونها مثلا من ناحيه ان والله هاي تبديل ما تبديل، لا اللهم مجرد اضافه. الحين خلونا ننتقل ان شاء الله ونراويكم طريقه السيت اب ونتكلم عن نقاط ثانيه. تمام. عقب ما خلصت انت التركيب الاس اس دي تبدا بتشغيل وتبدا في الاعدادات. فخلونا نبدا نشغل السوني. فاول شيء ان شاء الله بيطلع لك يعني مثلا يقول لك لازم تفرمت الام في ام اي الاس اس دي. حلو. فالحين نكبر. يقول لك يا انك انت مثلا تبغى ما تبغى تفرمت بند السوني او تفرمت فورمات ام 2 اس اس دي. زين. للعلم اذا كانت المساحه مثلا او السرعه، اسف، اذا كانت السرعه اقل من 5000 اظني سوني حتى ما بتقبل، تقول لك اصلا هذا الام في ام اي مش مطابق. فلازم يكون مثلا نفس ما ذكرنا قبل السرعه تكون مطابقه لل 5000 و 500 ميجا بايت بير سكند او فما فوق يعني. طبعا في هذه الحاله اوريدي الاس اس دي اللي هو الدبليو دي بلاك اللي حاطينه مطابق وزياده بالامانه. ف if you want to continue using the PS5 without formatting your M.2 كذا كذا، فالحين احنا نبغي ففورمات.
طبعا الفورمات الحين ما شاء الله اوريدي طياره يعني. فالريد سبيد الحين مثلا عاطني 6500 وكسور اذا ما خاب ظني، بس هو اصلا يوصل ل 7000 يعني. If you experience problem playing games installed on M.2 install it in console storage. فيقول لك اذا انت مثلا واجهت مشاكل في الالعاب اللي مخزنه في الهارد ديسك الخارجي، خزنه في الهارد ديسك او انقل الهارد ديسك الداخلي. بس في هاي الحاله ما اظن يعني، بس اللهم هاي اشعارات عامه يعني. Your M.2 has been formatted. يقول لك خلاص اوكي تمام. Rebuilding database. شوف العمليه جدا بسيطه وسريعه يعني. فهاي قوه الاس اس دي او الام في ام اي. تمام اوكي. الالعاب خلينا نصير على السيتنجز. فنروح على الستورج. فهني ياس يبين لك كونسول ستورج اللي عندي مثلا انا اوريدي تقريبا فل 500 وكم باقي لي 26 جي بي. M.2 ستورج 1 تي بي اوريدي يعني مثلا موجود. اذر ولا جيمز ولا هذا اكستندد ستورج اللي بنسوي عليه تيست بعد شويه. بنركب نفس ما قلنا الاس اس دي الخارجي، او حتى بنستخدمه نفسه بنشوف سرعه انتقال الالعاب او انستليشن لوكيشن. الحين طبعا في الغالب الحين يوم تركب يقول لك اول ما تنزل لعبه او مثلا وين تبغى الديفولت للالعاب. فهني اذا ما خاب ظني PS5 جيمز اند ابس تبغى ينزل وين؟ دايركت على المساحه اللي موجوده في السوني او في الاس اس دي. في الغالب الاغلبيه اظني بيختارون الاس اس دي، فتختار هني يقول لك تختار العاب البلاي ستيشن 5 والعاب البلاي ستيشن 4. بلاي ستيشن 4 انا اشوفه ما يسوى انه مثلا نحطه على M.2 فيكون في هارد ديسك خارجي. فاذا انت تبغى تستفيد من السرعه بعد يعني لو تاخذ لك NVMe واحد ثاني وتحطه في الانكلوجر هذا اللي تكلمنا عنه، فانا اشوفه بهاي الطريقه افضل يعني. او اس اس دي ثاني عادي يعني عشان على اساس انك انت تخلي العاب البلاي ستيشن 5 كله في الNVMe. فاني تختار مثلا الM.2 وبنجرب بعد شويه السرعه. انزين خلنا نرجع M.2. الحين نبغي ننقل مثلا لعبه من الالعاب. النقل اذا ما خاب ظني خلنا نشوف موب جود اوف وور العاب البلاي ستيشن 4. والحين قام يبين مثلا شو العاب البلاي ستيشن 4 من البلاي ستيشن 5. خلنا نشوف مثلا دايز جون على سبيل المثال. select item to move. حلو. خلنا نقول دايز جون. ابي انقله مثلا الحين انا الحين تجربه للبلاي ستيشن 4. خلينا نشوف مثلا هاي مساحته 35 جي بي. خلينا نشوف كم السرعه اللي بياخذ للنقل. موف this item will be moved to M.2 SSD storage. اوكي خلينا نشوف. ما شاء الله. وين قبل وين الحين ما شاء الله. شوف طياره يعني الموضوع ما ياخذ دقيقه او اقل يعني. هاي 35 جي بي للعلم. 35 جي بي تمام. وهاي اظني خلصنا يعني يمكن اخر ثواني بس. هاي خلصنا نقل 35 جي بي الحين على M.2. انزين خلينا نشوف اللعبه مثلا البلاي ستيشن 5 وما له دخل لنا مساحات فقط. الحين مثلا ريتيرنال على سبيل المثال. خلينا نختار لعبتين الحين في هاي اللحظه. طبعا كل ما زاد المساحه كل ما زاد الوقت شوي يعني. بس خلينا نقول مثلا ريتيرنال. خلينا نجرب الحين ريتيرنال بروحها بعدين عقب سبايدر مان مع لعبه ثانيه يعني يكون اثنين مع بعض. فموف اوكي. هاي 55 جي بي. انا مخلينا لايف افضل يكون على اساس انكم انتم تشوفون بالضبط يعني كم الوقت اللي ياخذ لنقل السرعه. طبعا الحين احنا نتكلم المساحه واللعبه هاي موجوده في الاس اس دي الداخلي اللي في السوني، مو في الكلاود. مثلا انت تنزل لعبه فانت يوم تنزل لعبه اكيد بيطول اكثر. ليش؟ لانه يعتمد على سرعه الانترنت او سرعه التنزيل. فكل واحد يختلف عن الثاني يعني. فالحين احنا مثلا نتكلم عن اذا لعبه موجوده في الاس اس دي السريع اللي موجود في الكونسول وتنقله للخارج للاضافي، او حتى مثلا اذا كان NVMe الحين بعد شويه بنجرب بنحط لنا لعبه في الNVMe الخارجي وبننقله وما شابه ذلك. وهاي خلصنا 55 جي بي يعني بشكل جدا سريع ما ياخذ وقت كبير وايد يعني. الحين خلينا نجرب لعبتين مع بعض. خلينا نقول مثلا Resident Evil حلو 27 جي بي مع سبايدر مان ريماسترد اللي هو 55 جي بي. خلينا نشوف كم بياخذ من وقت بعد. هاي موف اوكي. فالحين ايتمين اثنين مع بعض. الامانه يعني صراحه شيء جدا جدا جبار. جدا جدا جبار انك انت تقدر تنقل الالعاب هاي بشكل سريع الحين بعد.
بس يمكن الحين بس اللهم النقطه الوحيده اللي لو المفروض كانوا يسوونها تلعب العاب البلاي ستيشن 5 على الام في ام اي الخارجي، لان اليو اس بي السوبر سبيد يعني يقبل سرعه 10 جيجا بت يعني. فاشوف ان المفروض كان او ما اقدر اي فلسفه للامانه يعني. فلو كانت هاي النقطه موجوده اصلا كان بيكون يعني شيء جدا جبار. بس اللهم تقدر تلعب العاب البلاي ستيشن 4 من الهارد ديسك الخارجي، مو بالبلاي ستيشن 5. بلاي ستيشن 5 تقدر تنقلهم لهارد ديسك خارجي بس ما تقدر تلعب من هارد ديسك خارجي، لازم تنقلهم مره ثانيه للهارد ديسك الداخلي. تمام. ما بقى شيء يعني، الامانه جدا جدا طياره يعني. والحين بنجرب العكس بعد، الحين بننقل من الام بي ام اي الى الهارد ديسك الداخلي يعني. حلو. تمام. الحين نقلنا، خلينا نشوف الحين ارد مره ثانيه. شوفوا المساحه الحين الداخليه الكونسول ستورج قلت المساحه اللي عندي. حلو. ونروح للام دوت 2. انا دوم اسميه ام دوت 2 لانه هو على فكره يرمز الى ام دوت 2 يعني. فجيمز اند ابس، الالعاب هاي الاربعه اللي تو نقلناها. خلينا نجرب مثلا سبايدر مان لانه هاي اللعبه اوريدي مخزنه عندنا. حلو. جيم لايبراري انستولد. وحين على فكره قام يبين مثلا الحين نيو على سبيل المثال لو تشوفون بلاي ستيشن 4 الايقونه على اليسار تحت فوق الكتبه، وبلاي ستيشن 5. فهني مثلا اذا كان عندك لعبتين من نفس اللعبه الابديت الجديد قام يبين لك شو اللعبه اللي هي بلاي ستيشن 5 شو اللعبه اللي هي بلاي ستيشن 4 وما شابه ذلك. سبايدر مان مايلز موراليس بلاي جيم. طبعا الحين اصلا نلعب اللعبه من الاس اس دي اللي هو الاضافي. السرعه ما اشوف ممتازه وسريعه جدا يعني، ما في اي تاخير، ما في اي لاج، ما في اي شيء يعني. طبعا الحين على البدايه يعني، بس الاغلبيه الكل جالس يمدح يعني في الامان يعني بخصوص السرعه الجبار اللي في الام بي ام. تمام كونتينيو. There's only one way out of here. The way they came in. سريع جدا جدا جدا. ما اشوف ابدا اي تاخير، اي شيء ابدا ابدا. Keep him distracted. I'm almost to the exit. Yeah, he's getting away. ممتاز جميل جدا. اوكي. كلوز جيم. سريع. الحين مثلا هيل بليد، لا شو اللعبه اللي قلناها اللي قبل شويه بعد؟ اسف. في الانستولد شو قلنا احنا؟ اي لعبه تونا نقلناها؟ ريزنت ايفل 5. بس هذا طبعا لازم نحط السي دي، بيكون هاي السي دي وريتيرنال سي دي بعد. دايز جون على سبيل المثال. خلينا نجرب دايز جون بلاي ستيشن 4 بلاي جيم. طبعا اللودينج هاي اللي تشوفونه هذا مو ما له دخل في التاخير اللي موجود في السوني. هاي اللعبه نفسها مسوينه على نظام البلاي ستيشن 4 اللي فيه اللودينج شوي يتاخر بزياده للعلم يعني. اذا تلاحظون بعض الالعاب او اغلبيه الالعاب اللي بلاي ستيشن 4 الا اذا مثلا ما نزلوا لها ابديت مثلا نفس جود اوف 4 او هورايزن او مثلا ريماستر لسبايدر مان، ان خلوها مطابقه لسرعه البلاي ستيشن 5. فهاي معلومه عامه لازم تكون موجوده عندكم يعني. فنفس ما تشوفون الحين مثلا ليش هسه تطول اللودينج، وهذا هو السبب يعني. اوكي عشان الاتش دي ار اذا ما خاب ظني الديسبلاي يفصل ويرجع يعني بخصوص الاتش دي ار. الناس يرتب الاتش دي ار. انا ما كنت لعبت اللعبه الامانه عشان شيء الحين من البدايه هذه، فبس حبيت اراويكم طريقه التشغيل فقط لا غير يعني. خلينا نبدأ اللعبه لانه ما بيتخلي اظني في قصه. وهذا لو تشوفون الحين الشاشه مثل نفس ما تقول ضبابيه شويه لانه شغل الاتش دي ار اللي عندي يعني. فلو ابند اللعبه الحين بتشوفون الالوان ترد نفس ما هي. كلوز جيم. ايوه يرد يفصل. ايوه يرد هاي بهاي الطريقه. الحين رد بدون الاتش دي ار.
زين الحين خلينا نسوي التست الثاني اللي هو ننقل الالعاب من الNVMe الخارجي الى الداخلي. فنروح على settings اللي هو اخر شيء هذا فوق settings، بعدين storage حلو، ونختار نروح على M.2 SSD ونصير هني على سبيل المثال، وخلنا نرد الالعاب مثلا خلنا نرد ريتيرنال، وبعدين الثلاث العاب كلهم بنردهم مره ثانيه في نفس اللحظه. فاول بدايه ناخذ الريتيرنال select item to move حلو move item this item will be moved to console storage. اوكي خلينا نشوف الحين السرعه بعد. الحين هذه الكتابه في مو بالقراءه، هذه الكتابه في الكونسول ستورج. فشوفها نوعا ما كأنه يعني ابطأ، اللي هو المساحه الداخليه للسوني ابطأ نوعا ما. يعني اشوف الحين قبل شوي كان شويه اسرع، بس غض النظر 55 جي بي يعني الامانه، بس بعد يعتبر سريع جدا جدا جدا، يعتبر سريع للامانه. انا يا ريت لو حطيت مثلا توقيت موجود على الشاشه عشان نعرف بالضبط كم دقيقه او كم من الثواني المفروض تاخذ، يعني او يراويكم مثلا كم ياخذ وقت على اساس انه مثلا يوم تنقل من والى، والعكس بعد. خلينا نخليه ونشوف يعني. اللي ملاحظنا الحين الكتابة، هي الكتابة قليلة، لكن القراءة كانت سريعة. يعني شوية الحين أخذ وقت أكثر يعني على النقل. غريب، مو غريب، لأن نفس ما ذكرت سرعة الهارد ديسك الداخلي أو SSD الداخلي للسوني 5500، لكن الNVMe أسرع نوعا ما. يعني مثلا نفس ما تقول اللي يسمونه عنق الزجاجة يعني، أو بوتل نيك، لأن في جهاز أسرع وجهاز أقل سرعة، فهو يمشي في الجهاز الأقل سرعة عامة يعني، خاصة في موضوع الكتابة يعني. ايش بسوي الحين؟ بجرب على طول الحين، برد انقله مره ثانيه الNVMe الخارجي، اشوف هل بيكون بنفس السرعه ولا لا يعني ككتابه وقراءه. خلني بنقله الحين على طول الNVMe الخارجي، قصدي الانترنال يعني. اوكي اسميه خارجي، ما ادري شو اسمه بس الانترنال. اوكي فنقلنا ريتيرنال، خلنا نرجع هني ونصير كونسول. خذ شويه وقت للامانه، فخلني اجرب مره ثانيه الحين ارد انقله للM.2 نشوف هل بياخذ نفس الفتره. returnal select item to move move. اوكي لا في فرق كبير كبير جدا، كبير جدا والله. يعني لو تنقل الحين من الداخلي الى الاضافي خلينا نسميه سريع، لكن يوم بتنقل من الاضافي الى الداخلي في نوع من البطء يعني. يعني يفضل اصلا الالعاب تكون كلها على الاضافي، بس ما له دخل، اثنينهم سريعين يعني، بس الله مساله الوقت فقط لا غير. فرق شاسع جدا جدا شاسع، فرق شاسع في النقل. زين لو انقل الحين مثلا لعبتين، خلنا نقول مثلا موف، خلني لو ارجع ريتيرنال الحين مره ثانيه ارد انقلها كنوع من التجربه، بس بطوف الحين يعني ما بشوف هل بياخذ وقت نفس الشيء ولا لا. فموف 55 جي بي، موف مره ثانيه. في الكتابه الحين هذا اثبت ان الكتابه شويه ابطا. WD هذا طبعا يا شباب، خلنا نراويكم
الدبليو دي هذا سريع جدا طيار الأمانة، سواء استخدمته للكمبيوتر أو استخدمته للبلاي ستيشن. نفس ما الحين هو مبين عندكم يعني شو القراءة آسف الكتابة من الإضافي إلى الداخلي بطيء، وهذا يعتمد على سرعة الNVMe أو الSSD اللي موجود في السوني. لكن القراءة من الNVMe الداخلي إلى الإضافي الSSD سريع بعد. فهذا كله يعتمد على نظرية عنق الزجاجة أو البوتل نك يعني عامة. بس حاب انوه ان عندنا فورم موجود احنا اونلاين او في صفحتنا في الانستغرام، الرابط في البايو، ونفس الفيديو هذا اللي في اليوتيوب الحين الروابط كلها بتلاقونها تحت، تقدرون تطلبون منه دايركت يعني بعد ان شاء الله بدون نفس نظام القرعه مال السوني، وعلى حسب المتوفر يعني. موضوع الاسعار، طبعا الاسعار خاصه في الNVMe هذه اسعار تكون متقلبه، لكن نحاول قدر المستطاع ان احنا نثبت في الاسعار الرسميه يعني اللي يعطونا اياها جماعه WD الشرق الاوسط. وان شاء الله هاي بين فتره وفتره احنا على طول بنكون نبلغكم باي متغيرات يعني. في النهايه احنا شفافين معاكم، مو بيصل خش شيء للامانه يعني، راضين بالجليل يعني الامانه. انزين نرد مره ثانيه. خذ وقته، شوف خذ وقت، ابطا بزياده. الحين لو ننقل مثلا 3 العاب هي كلهم مع بعض، خلينا نشوف كم بياخذ من الوقت يعني عامه. موف كله مع بعض يعني الحين كل المجموع الاجمالي كم؟ 117 GB. وصلنا على النهاية، بس طول جدا الأمانة أشوفه يعني بالكثير بالحيل وايد طول ككتابة من الإضافي إلى الداخلي. زين أظن الحين هذا بين يعني عامة أن الNVMe الإضافي حلو أسرع بكثير عن الNVMe الداخلي يعني ككتابة وقراءة. فالحين نبغى نجرب إن شاء الله، بناخذ الاس اس دي الحين اللي موجود داخل بنفرمته وبنحطه على الانكلوجر الخارجي وبننقل لعبه او لعبتين. بس قبل هذا خلينا نجرب. انا حطيت لعبه ديمون سولز الحين، ونبغى نشوف الحين مثلا ننقل اللعبه من السي دي دايركت للNVMe وبنشوف كم بياخذ من الوقت بشكل سريع يعني ان شاء الله. واوريدي احنا اخترنا ان اللعبه على طول دايركت تنزل في الNVMe الاضافي. فخلنا نشوف الكيو الكوبي اللي موجود تحت الحين كم بياخذ من وقت. خلينا ننزل نشوف وش في برودكت. فمعنات النقل من السي دي سواء الداخلي او الخارجي بعد ما زال ياخذ وقت يعني، شيء طبيعي يعني لانه ياخذ من السي دي، ياخذ من سرعه السي دي نفسها يعني. فهاي لازم تحطونه في عين الاعتبار. من غير الحين طبعا هاي الفايلات الاساسيه، فاكيد عندكم فايلات الابديت اللي بتنزلونها اذا كان في ابديت او ما شابه ذلك. نتكلم عن السي دي، لكن ديجيتال طبعا اوريدي ينزل من الستور نفسه يعني ويكون اوريدي ابديتد فول يعني. يب هي المسألة اللهم النقل الداخلي وسرعة اللعب يعني، سواء لودينج وما شابه ذلك. تمام اوكي هاي خلصنا ديمون سولز ready to play. الحين start without updating. طبعا الحين نكمل ابديت 10 GB بعد موجود، فهذا بياخذ وقته اصلا اوريدي. فخلنا نقول start without updating نشوف السرعات يعني سرعات الانتقال. وهذا اللعبه انا اوريدي هاي مخلصنا ومقيمنها يعني والحمد لله هاي فيها البلاتينم يعني شويه تفقق. فديمون سولز من افضل الالعاب اللي لعبتها على البلاي ستيشن 5، مع العلم ان هي اصلا ريميك على البلاي ستيشن 5، كانت على 3 وعلى جت على 5، بس صراحه جدا جدا جميله يعني. انا من الاشخاص اللي احب العاب السولز وما شابه ذلك. فكونتينيو
نشوف الانتقال، يعني مثلا يوم انتقل من مكان لمكان والسرعه كيف تكون عامه يعني. الحين هذا لان ياسر يحاول يدخل على السيرفر نفسه يعني، فعشان شي تلاقي ياسر يطول يشبك على الانترنت، فما له دخل في اللعبه نفسها. حلو. الحين مثلا انا داخل اللعبه بدون ما ادخل، بس انا ابغى انتقل مثلا يوم انتقل من مكان لمكان. عامه يمكن تنتقل في سوني 4 ومن مكان لمرحله لمرحله ياخذ وقت طويل يعني لين ما ينتقل، خاصه مثلا يوم كانت العاب سبايدر مان وما شابه ذلك. فخلنا نقول الحين مثلا نسير مرحله الرئيسيه نكست، وهاي ردينا هنا. خلنا نقول مثلا نغير لخريطه ثانيه، خلنا نقول مثلا ننتقل نشوف الانتقال. يعني الحين هاي اللعبه ترى من الاس اس دي الاضافي، وانت على طول في اللعبه. ايوه ناس الامور كلها طيبه يعني. خلينا ننتقل ونرد النكسس وننتقل مثلا لمرحله ثانيه، نشوف الانتقال بعد الحين كيف. بس عامه سريع وما عليه كلام للامانه. اوكي خلينا نقول مثلا سريع جدا، سريع جدا، ممتاز. زين الحين طبعا خلصنا الاستنتاج النهائي طبعا كله. النقل الالعاب بتشتغل بشكل سلس في الام دي ام اي الاضافي. النقل بيكون من الاضافي الى الداخلي بطيء نوعا ما، النقل من الداخلي الى الاضافي سريع بشكل رهيب يعني، والنقل من السي دي الى الاضافي ولا الداخلي طبعا هذا بدون نقاش راح ياخذ وقت يعني، لانك انت تنقل الملفات من السي دي. الحين بس بجرب النقل من سواء من الداخلي الى الخارجي نفسه هو الام بي ام اي يعني، بحطه في اليو اس بي تايب سي وبنشوف السرعه هاي اللي موجوده، وبنشغل مثلا لعبه. طبعا ما بتشتغل العاب بلاي ستيشن 5 بس العاب بلاي ستيشن 4، فبنشوف اللهم واحد منهم وبنسوي التجربه. نراكم بعد ما نغير يعني. تمام الحين خلصنا التجربه اللي سويناها لل ان بي ام اي الامدا 2، وعملنا نقل البيانات الحين من والى وشفنا السرعات. الحين التجربه الثانيه اللي ابغى اسويها، ابغى اركب الام بي ام اي واحطه في انكلوجر داخلي واركبه في السوبر سبيد اللي موجود في السوني، وننقل الالعاب سواء بلاي ستيشن 4 ونلعب العاب البلاي ستيشن 4 من الهارد ديسك، خلينا نعتبره الهارد ديسك او الام بي ام اي الخارجي، بالاضافه الى ننقل الالعاب من الام في ام الداخلي او الستورج الداخلي الى الخارجي. طبعا ما نقدر نلعب نفس ما ذكرت الالعاب بلاي ستيشن 5 الام في ام الخارجي مجرد البلاي ستيشن 4، ونجرب السرعات النقل. طبعا الحين كون ان الدبليو دي هذا موجود معاه هيت سينك، فانا بركبه بدون الغطاء، لكن طبعا تقدر تشتري نفسه هو الدبليو دي يجيك بعد منه بدون الهيت سينك، ويكون بس اللهم الاس اس دي اللي هو بهذا الشكل يكون ضعيف، على اساس انك انت تقدر تركبه دايركت في الغلاف. بس الحين ما يحتاج اني انا ابطل الهيت سينك عشان اركبه، لانه مجرد تجربه حاليا فقط لا غير. ف التركيب عادي جدا. طبعا كل انكلوجر او كل كفر له طريقه معينه، فهذا مثل غطاء التليفون بشيل الهارد ديسك القديم الاول اللي موجود اللي هو هذا بالسالب، حلو. بعدين اقدر اشيل هذا البرغي، وهذا ظهره من هني القديم بحطه على برد، حلو. وهذا بس اللهم نفس المبدأ، اركبه بهذه الطريقة ويركب على طول مع البرغي. لان حاليا بس اللهم مجرد تيست، ما يحتاج حتى اني ابند الغطاء، يكون بهذا الشكل ان شاء الله يكون مبين عندكم واضح. حلو. طبعا الكفر هذا الحين ما اقدر اخليه، لان اللي مغطي المساحه اللي هو الهيت سينك اللي موجود هذا،
فما بيكون راكب. الحين بس اللهم تجربة عادية بنسويها على السوني. طبعا الحين لازم يتفرمت اذا كانت في اي معلومات اوريدي، المعلومات الاساسيه اللي كانت موجوده للالعاب القديمه مثلا لازم افرمت هذا الام في ام اي، وراح اراويكم ان شاء الله الحين كيف. فننتقل الحين ونشوف. الحين ركبنا الام في ام اي في الانكلوجر، وركبناه في البورت اليو اس بي تايب سي، سواء ركبته من قدام من ورا نفس ما قلت لكم يعني. فندخل البروفايل ونسير على السيتنجز، بعدين ستورج. حلو، بس ما تشوفون الام في ام اي الحين شليته مو مبين قدامكم. الاكستندد ستورج على طول عاطني هل تبغي تفرمت، وعاطني الاسم اللي هو روج ستريكس، لان الانكلوجر هذا اسمه روج ستريكس. ف فورمات اكستندد يو اس بي اوكي حلو. داتا will be deleted اوكي، الا ما في شيء اوريدي يعني. تمام خلص. الملاحظه اللي تو ما قريتها الحين، تو المفروض يقول لي مثلا العاب البلاي ستيشن 4 هي اللي بتشتغل فقط على الام في ام اي الخارجي يعني. الحين انستوليشن لوكيشن، شوف الحين البلاي ستيشن 5 مبين لكم انه بالرصاصي ما اقدر اسويه، فبلاي ستيشن 4 اللي اقدر اغير مثلا الالعاب الاساسيه وين تنزل، في اليو اس بي الخارجي او الداخلي كمان. ما بعرف ليش يعطيني الحين الابديتات الى كلن، بس خلنا نشوف الحين. خلنا ننقل على سبيل المثال لاست جارديان ولا فيوري، خلنا يكون لعبه اسهل شويه. سيلكت ايتم تو موف فيوري. اوكي خلنا نجرب فيوري اول شيء ككون 7 جي بي، وبعدين بناخذ هيل بليد موف. اوكي السرعه نفس الشيء بعد طياره، يعني سريع جدا جدا يعني. الحين نتكلم عن 7 جي بي الحين بس. فالنقل من الكونسول الداخلي الى السوبر سبيد في الام في ام اي الخارجي سريع، وحتى وان كان اس اس دي بعد ثاني بعد يمكن يكون بعد نفس الشيء سريع، بس هارد ديسك عادي بيكون اللي هو بطيء يعني في النقل. خلينا ننقل الحين مثلا هيل بليد 22 جي بي وهاي موف ايتم سيلكتبلي موف تو اس بي ستورج. اوكي هذا شويه ابطا لان مساحه اللعبه شويه اكبر. طبعا يوم يكون الام في ام اي راكب في دايركت المذر بورد اللي هو مال البلاي ستيشن، فياخذ من البي سي اي اكسبرس بات سبيد اللي هو السرعه العاليه جدا يعني، فعشان شيء تلاقون السرعات هني مختلفه من بين الاثنين. فما له علاقه في سرعه الجهاز، بس له علاقه في كيفيه تواصل الجهاز نفسه، اذا كان وصله تلقائيه مباشره او عن طريق اليو اس بي، فهو يعتمد على حسب السرعات من هالجانب يعني. فعشان شيء تلاقون مثلا اوكي السرعه في نقل البيانات الحين اقل من انك انت يوم تركب الام في ام اي بشكل مباشر تلقائي. معلومات عامه لازم نوضحها يعني. تمام، فنوعا ما بعد جدا سريع. الحين هاي نقلنا العاب البلاي ستيشن 4. الحين مثلا بلاي ستيشن 5 خلينا نقول استرو بلاي روم على سبيل المثال، فهاي خلينا ننقلها استرو بلاي روم. طبعا الحين يوم بنقل اللعبه هاي استرو بتنتقل، لكن ما اقدر العب اللعبه، فالحين براويكم كيف انا. طبعا هاي المعلومات للناس اللي اوريدي مثلا عندهم بلاي ستيشن وعارفين اكيد عارفين، لكن هاي المعلومات اذكرها للناس اللي اول مره ياخذون البلاي ستيشن وما بعرفين الاليه او شو السالفه يعني. الحين نقل اللعبتين. الحين لو نرجع لليو اس بي اكستندد ستورج حلو، وندخل هني نلاحظ الحين مثلا اللعبتين اللي نقلناهن هيل بليد وفيوري واسترو بلاي روم. لو بضغط على استرو بلاي روم، لا مو هنا، خلينا نقول في الانستولد اذا ما خاب ظني. حلو لو انزل تحت اسير يمين جيم لايبراري انستولد. الحين يو اس بي اكستندد ستورج، شوف يبين لك الالعاب اللي موجوده في الاكستندد ستورج. الحين لو بضغط على استرو بلاي روم ما اقدر العب، بيطلع لي شو كوبي، يعني لازم انقل اللعبه الحين الى الاكسترنال او الانترنال الداخلي، او اذا كنت مركب مثلا ام في ام اي اضافي يعني بما معناه. اما اذا مثلا بغيت العب فيوري على طول
بلاي جيم. اي لعبه البلاي ستيشن 4 عادي تلعبها من الهارد ديسك الخارجي يعني. فهذا النقطه اللي كنت اذكرها قبل شويه، انه مثلا العاب البلاي ستيشن 4 لو كان عندك هارد ديسك خارجي تقدر تحتفظ فيهم كلهم في الاكسترنال يعني، وتوفر المساحه اللي موجوده في الانترنال للالعاب الكبيره يعني. كونتينيو، ما في اي لاج، سريع جدا، ممتاز. ولعبت انا قبل يعني يوم سويت لعبت لعبه جود اوف وور وكانت جدا ممتازه، مع العلم ان الجرافيك كان جدا متطلب عالي يعني. فسريع جدا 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 سريع. حلو. فهذه فيوري. خلينا نجرب لكم مثلا الحين هل بليد سانوا ساكرفايس، ككون هي مثلا لعبه هذه موجوده هني بلاي جيم. اظني الحين انا بيشتغل اتش دي ار، وتوا طلع لي تنبيه بعد فوق في الزاويه اني تلاقي في بعض التاخير او ما شابه ذلك، لان كنت استلعبها من اكسترنال هارد درايف او ان في ام اي، بس مع العلم انه اصلا بيعطيك السرعه الكامله يعني. ان شاء الله ما يكون فيه القصه البدائيه. اوكي، الحين اشتغل اتش دي ار بعد طبعا. كونتينيو. اللودينج ماله بعد سريع نوعا ما يعني، نفس ما ذكرنا انه اللودينج مال بلاي ستيشن 4 مختلف عن البلاي ستيشن 5 اذا كان مسوي لها دعم او لا يعني. فعشان شيء تلاقي اللودينج الحين لانه لعبه بلاي ستيشن 4. صح انه بعد اكيد بيكون يوم بيكون على اكسترنال خارجي او لا. تشوفون بعض ايوه في شويه بعض التكستر او بعض الاوراق الشير اللي تو طلعت يعني بس مقبول جدا، مقبول بعد اللعب جدا جدا مقبول اللعب. فعادي تقدر تلعب الالعاب البلاي ستيشن 4 حتى وان كان اتش دي ار وما شابه ذلك، فسريع ومقبول. يمكن النقطه الوحيده الحين مثلا اوكي انا خلني بقول خلني بند اللعبه الحين. النقطه اللي واجهتني وهاي اللي ابغى اسوي عليها تست بعدين يعني، ما بخليها من ضمن هالفيديو او بنزل فيها فيديو مقصر ثاني يعني. الحين انا مركب الام في ام اي خارجي. حلو. اذا خليت الحين السوني بوضع السكون الحين، حلو، هديته وخليته بوضع السكون، باور سيف مود عادي ياخذ الباور من اليو اس بي، فعشان شيء ممكن يبند الاتش دي ام اي سوري الام في ام اي، واذا بند الام في ام اي معناته لازم نسوي ريستارت للسوني. فاذا واجهتكم هذه الحاله مو بياسين مثلا وانتم ما بتلعبون الالعاب اللي موجوده في الهارد ديسك الخارجي، افصلوا فقط يعني قبل ما تشغل السوني افصله، على اساس انه شو ما ياذيك مثلا كل دقيقه وثانيه نوتيفيكيشن ان الهارد ديسك اللي مركب انه مو بشغال بعدين في نص اللعبه بلاي ستيشن 5 يفصل عليك. فهاي النقطه اللي حبيت انوه عليها. اذا انت راح تتجه هذا الاتجاه انك انت بتاخذ ام في ام اي وبتركبه بطريقه شو يسمونه خارجيه. في الختام اتمنى ان الفيديو نال اعجابكم ان شاء الله، وتكونوا استفدتوا وعرفتوا كيف طريقه تركيب الام في ام اي، ان شاء الله ما تكون صعبه عليكم. اذا في اي اسئله او استفسارات بامكانكم تركوا لنا اياها في التعليقات، او اذا كان في الانستغرام يعني ترسلوا لي على الخاص او على مثلا الكومنتس نفسهم يعني، وبحاول بقدر الامكان ارد على اغلب الاسئله اللي تواجهني. نتمنى دعمكم، نتمنى مساندتكم. طبعا احنا اعضاء مؤسسه محل براشد لدعم مشاريع الشباب لتنميه المشاريع الصغيره والمتوسطه. دعمكم لنا هو اللي يخلينا احنا نقدر نواصل ونقاوم يعني ونحارب حتى المستغلين سواء من ناحيه البلاي ستيشن او الاسعار وما شابه ذلك. طبعا نفس ما ذكرت احنا عندنا محل في اماره دبي، وعندنا متجر الكتروني في نفس الوقت بعد نبيع عن طريق سواء الانستغرام او ما شابه ذلك. فاذا حبيتوا تطلبون الاجهزه دبليو دي بلاك بامكانكم تتواصلون معنا، وان شاء الله بعد يوم بنطلق موقعنا ان شاء الله قريب بيكون الطريقه شويه اسهل واوضح يعني. والناس اللي بعد يسألوني بخصوص الاسعار ان شاء الله بحاول اراجع مع المصنع والموزع وتكون اني لكم الاسعار ان شاء الله تكون مناسبه للجميع. نتمنى دعمكم، نتمنى مساندتكم. لا تنسون تشاركون ربعكم واهاليكم المقطع ان شاء الله عشان يستفيدون. واذا عجبكم المقطع لا تنسون تشتركون وتشاركونا بالاعجاب او بالتعليقات. نراكم ان شاء الله على خير، يعطيكم العافيه، مع السلامه.